كمال، هلا انت متاكد انه عبير قتلته؟ ما حدا طلع من الصبح يدور عليه مشان يقتله غيره. كمال طول بالك، بجوز نزار. بجوز، بس هي مشتركة معه. هي ممكن يكون غيره. خير شوفي. ما تحكوا شو صاير؟ لك شوفي شو صاير، احكوا. لا تخافي، ما في شيء، ما في شيء. عم يقولوا انه عبير قتلت انور. ولي على قامتي، ولي على قامتي حكي. عم تبكي على انور؟ انا؟ لا، على بنتي، بنتي اللي ضاعت مني مرة ثانية، بنتي، ولي على قامتي. سيدي ما لقينا حدا فوق. انتظروني بالسيارة. عمتي، إذا حكت أو اتصلت خبريني، لأنه لازم أعرف وينها، ومن مصلحتها تحكي بسرعة. كمال، إذا مسكتها بدك تحبسها؟ يا ريت تسلم حالها مشان أقدر ساعدها. عمتي، أنا ما بكرهها لعبير، ومستحيل أعمل شي ضدها.